هاك شفت جو تحفون، ما فماش حتى شيء، الناس كلها جو ديربي. مباراة الناس الكل تحسب الماتشات اللي باش تبدا بعد غدوه، معناها الماتش هذايا راهو ماهوش décisif كيما ماتش نهار الاثنين بالنسبة لنا احنا واليوم هما، معناها راهو يلزم يكونوا نهار الاثنين الجمعيات الزوز حاضرين، وان شاء الله صحيح يظهر في البلاي اوف. معلوم احنا كي ترى النادي الافريقي تحسن شوية والمستوى معناها ما قرب لبعضه شوية، الحمد لله، معناها تحس فما شوية هون نتفرجوا فيه. والله احنا ما شحناش جملة واحدة، احنا كترجي رياضي هاك شفتونا، لا سمعتونا لا قلنا لا حد شيء، معناها لا تكلمنا لا حد شيء. احنا نهديو جمهورنا، نقولوا لجمهورنا يرايضوا رواحنا شوية، مباراة تصير هنا مش في الزواوي، on évite المشاكل، ما نخليوش رواحنا نتيحوا في ال piège اللي تحب عليها العباد. وفما كورة terrain، فما مربع هذايا هو يحكم les extras اللي برا واللي بعد ال terrain، والواحد عندهم عباد مختصة فيه. شنو رايك في اللي صار مع الجمهور؟ شنو هو message كم للجمهور؟ والله يجي نقول لك الجمهور، احنا ماذا بينا ما نحطوش مازال ما نحطوش pression كل على الجمهور ونوليو كل شيء. الجمهور هو السبب، سامعني، الجمهور عمل، الجمهور راهو الجمهور زاد مضحي على خاطر الجمعية، راهو الجمهور يعمل. نجم تقول فما عباد معينين، نجم تقول فما فئة معينة، اما راهو ما نحكيوش على الجمهور، راهو في جمهور Espérance اللي ي déplacer ويمشي l'Afrique ويدور العالم كله، باش نجي انا نحكي عليه ما نجمش انا نقيم. انا العباد تعرف جمهور Espérance شنو، جمهور Espérance اللي موجود في العالم مجمع، اللي اكثر عباد ي déplacer، اللي اكثر عباد واحد. باش نجي اليوم انا جمهور Espérance باش نقول معناها عمل غلطه، ما هذا ليش يعمل غلط كيما هكا، اما الحكاية اللي كبرها ربي يهديه. قيس، نجم نقولوا ال championnat تبدا تو بعد المرحلة هذه؟ صحيح، انا بديت من الاول قلت لهم راهو ال championnat باش يبدا نهار الاثنين، معناها احنا نهار الاثنين ان شاء الله. هاك شفت اليوم زوج جمعيات تحسب نهار الاثنين، خاطر هما عندهم ماتش صعيب واحنا ماتش صعيب. ان شاء الله نهار الاثنين نبداو حاضرين، نبداو في forme، يبدا جمهورنا مساندنا بالمعنويات الكل، وان شاء الله بقدره ربي لاباس. كنت بديت عدم الرضا نتاعك concernant ال format جديد نتاع ال championnat؟ توا مش كنت بديت، مازلت مواصل، وانا تاع الجمعية هذه برك ما معناها ال championnat تعمل formule وتجي اخر saison تبدلها ال formule وواحد، معناها c'est grave شوية. هكا هو réunion مع ال fédération، عطيناهم راينا، سمعنا راي عباد اخرين، هكا هو في الاخر مشى القانون النظام هذاك.